التكاملات البساط بحال دابا هادي مثلا هاد التكامل هذا كنشوفوا بان راه عندنا اكسبونسيال اكس بلس ان بريم سور اكسبونسيال اكس بلس 1 وكنعرفوا بان التكامل ديال يو بريم سور يو يعني الداله الاصليه ديال يو هي الين دو يو ما بين ا و بي يعني الا كان تكامل ما بين ا و بي ديال يو بريم سور دونك هادشي غنديرو حنا دابا هادي سي تكامل دو 0 الين دو 2 اكسبونسيال اكس بلس ان بريم سور اكسبونسيال اكس بلس 1 دي اكس دونك كتعطينا ln دو اكسبونسيال اكس بلس 1 ما بين 0 و ln دو 2 دونك غنعوضو بشويه سي ln دو اكسبونسيال ln دو 2 بلس 1 موان ln دو اكسبونسيال 0 بلس 1 اكسبونسيال ln دو 2 هي 2 دونك كتولي عندي ln دو 3 اكسبونسيال 0 هي 1 موان ln دو 2 سيدي كتعطيني ln دو 3 سور 2 فوالا بالنسبه للاولى سون بروبليم الثانيه هادو ديال ln دو اكس الله يرضي عليكم ملي كتكون عندك ln دو اكس راه الا كانت عندك ا سور بي راه تقدر تكون 1 سور بي فوا ا داكشي اللي كاين هنا دابا هادي سي التكامل من 1 حتى او هادي راه 1 سور اكس فوا ln دو اكس دي اكس يعني في الحقيقه هي التكامل من 1 حتى او ديال ln دو اكس بريم فوا ln دو اكس دي اكس وكنعرفوا بان الداله الاصليه ديال يو بريم فوا او غتكون هي يو او كاري سور 2 ما بين 1 و 2 تعويض غنعوضو بشويه غتعطينا ln دو او او كاري سور 2 ناقص ln دو 1 او كاري سور 2 دونك هي 1 دومي موان 0 كتعطينا 1 دومي فوالا مثلا خدينا هاد ليكزومبل هادي نورمالمون كنشوفو فيها كتشبه الاي بريم سور اي او كاري كنعرفو الداله الاصليه ديال اي بريم سور اي او كاري هي موان 1 سور اي داكشي اللي غادي نديرو دونك هادي سي التكامل من 0 ل ln دو 2 سي اكسبونسيال اكس بلس 1 بريم sur exponentielle x plus 1 au carré dx. Donc c'est un i prime sur i au carré. Dans la assiette d'elle, c'est moins 1 sur u. Voilà, mais bien 0 ln de 2. Donc on a au moins 1 exponentielle ln de 2 plus 1 moins 1 exponentielle de 0 plus 1. Voilà. Donc هذا جوج exponentielle ln de جوج بزائد 1 3 donc غتعطيني 1 ناقص 1 على 3 بليس 1 على جوج دونك غتعطيني على 6 على 1 المقام غتعطيني 3 ناقص جوج دونك غتعطيني 1 على 6 هادي عاديه جدا هادي 1 سور راسين دو اكس كنعرف بان الداله الاصليه ديالها هي 2 راسين دو اكس بليس 3 اكس الداله الاصليه ديال ا هي اكس ما بين 1 و 4 والتعويض خص يرد البال دونك 2 راسين دو 4 بليس 3 فوا 4 ناقص 2 راسين دو 1 بليس 3 فوا 1 دونك هنا كتعطينا 4 زائد 9 ناقص 5 دونك 4 زائد 9 هي 13 ناقص 5 هي 8 انتهى يساوي تكامل من 0 ل 1 ديال اكس سور اكس او كاري بلس 1 دي اكس هاد اكس سور اكس او كاري بلس 1 كيخصنا واحد جوج الفوق دونك نضربو جوج نقسمو على جوج باش تكون لي عندنا 2 اكس سور اكس او كاري بلس 1 يعني كتساوي 1 دومي اكس او كاري بلس 1 بريم سور اكس او كاري بلس 1 دونك ملي حصلت على هاد القضيه وليت كنعرف كتبان لي الداله الاصليه ديال اي بريم سور يو اذا فا اي اللي هو تكامل ديال اكس سور اكس او كاري بلس 1 دي اكس ما بين 0 و 1 اصبح يساوي تكامل من 0 و 1 ديال 1 دومي فوا اكس او كاري بلس 1 بريم سور اكس او كاري بلس 1 دي اكس الوغ الداله الاصليه ديال هاد يو بريم سور يو غنعوضوها هي ln دو u دونك هي ln دو x au carré بلس 1 ما بين 0 و 1 وهاد 1 دومي اللي كان عندنا هنا غادي نحطوه هنا غيبقى 1 دومي فوالا ثم كتجي مرحلة التعويض غنعوضو بواحد دونك غنلقاو 1 دومي ln دو 2 غنعوضو 0 ناقص 1 دومي ln دو 1 دونك كنلقاو 1 دومي ln دو 2 دونك هذا بالنسبة للسؤال الأول دونك لقينا إي كتساوي 1 دومي ln دو 2 فوالا هذا السؤال الأول السؤال الثاني كيقول لي أحسب إي بلس جي دونك شكون هو هاد إي بلس جي سي لانتيغرال دو 0 1 ديال إكس أس 3 على إكس أو كاري بلس 1 دي إكس غنزيدو عليه لانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال إكس على إكس أو كاري بلس 1 دي إكس اش كيعطينا سي لانتيغرال غادي نضيفو إكس أو كاري إكس أس 3 على إكس سور إكس أو كاري بلس 1 دي إكس دونك هنا
وغنحاولوا نختازلوا. دابا غادي نختازلوا، غنلقاو سي تكامل من 0 ل 1 غنعملوا بإكس، وغنلقاو بأن كاينة إكس وكاري الفوق والتحت. فوالا دي إكس مشات هاد إكس وكاري بلس 1 مع إكس وكاري بلس 1، بقى لينا التكامل من 0 ل 1 ديال إكس دي إكس. الدالة الأصلية ديال إكس وكاري هي إكس وكاري سور 2 ما بين 0 و 1، دونك كتعطينا 1 دومي مون 0. كنعوضو بطبيعة الحال 1 ثم نعوضو ب 0. هادي راه الدالة الأصلية ديالها هي إكس وكاري بلس 1. إذا لقينا جي كتساوي 1 دومي، ماشي جي إي بلس جي كتساوي 1 دومي. دونك من بعد كيقول لي استنتج خرجت لي إي لقيتها تيكال 1 دومي ln دو 2 و إي بلس جي لقيتها تيكال 1 دومي. دونك شحال كتساوي جي؟ من هادي كتجبد جي تيكال 1 دومي موان إي، دونك سي تيكال 1 دومي موان 1 دومي ln دو 2. فوالا انتهى. إكس على إكس بلس 1 كتساوي 1 ناقص 1 على إكس بلس 1. الوغ كي غنديرو غنبداو من هنا، غنشدو هاد 1 موان 1 سور إكس بلس 1 وغنمشيو نوحدو المقام، يعني غنضربو الفوق هنا في إكس بلس 1 فوق لتحت ناقص 1 على إكس بلس 1. اش كتعطينا؟ إكس بلس 1 موان 1 سور إكس بلس 1، مشات 1 مع 1 بقات لينا إكس على إكس بلس 1. دونك لقينا إذا لكل إكس كبر من 0 فإكس على إكس بلس 1 كتساوي 1 ناقص 1 على إكس بلس 1. فوالا دونك هادي السؤال الأول ديالنا عليه. السؤال الثاني كيقول لنا احسب تكامل إي كتساوي تكامل من 0 ل 1 ديال إكس سور إكس بلس 1 دي إكس. إيوا هادي غنعوضوها بداكشي اللي عندنا، يعني هو التكامل من 0 ل 1 ديال 1 موان 1 سور إكس بلس 1 دي إكس. بون الدالة الأصلية ديال واحد هي إكس، مزيان، وهادي راها أو بريم سور أو، في الحقيقة راه هي إكس بلس 1 بريم سور إكس بلس 1، دونك هي إلين دو إكس بلس 1 ما بين 0 و 1. التعويض غنردو البال، غنعوضو ب 1 هو الأول، غنديرو 1 موان إلين دو 2 ناقص بين قوسين نعوضو ب 0، 0 موان إلين دو 1 كتبقى لينا 1 موان إلين دو 2. انتهى السؤال الثاني. السؤال الثالث قال لنا باستعمال مكاملة الأجزاء احسب جي إتيكال التكامل من 0 ل 1 ln دو إكس بلس 1 دي إكس. دونك كنبداو مكاملة الأجزاء، نضع أو بريم كتساوي غنديرو ليها أصلية شكون هي إي، و في كتساوي غنديرو لها اشتقاق شكون هو في بريم. هنا راه عندنا واحد في إلين، دونك إلين ديما هو التحتاني ومضروب في واحد، لأن دابا هاد التكامل اللي عندي أنا فيه واحد في إلين. إلين غتكون لتحت غنديرو ليها لا ديريفي، ولا ديريفي ديال إلين دو إكس بلس 1 سي إكس بلس 1 بريم سور إكس بلس 1، يعني غتعطينا واحد على إكس بلس 1. أما واحد الأصلية ديالها هي إكس. إذا فهاد التكامل جي كيساوي هادو إي فوا في غنحطوهم هنا، دونك سي إكس فوا إلين دو إكس بلس 1 ما بين 0 و 1 ناقص تكامل ديال داكشي اللي لقينا. هادشي اللي لقينا غادي نحطوه هنا ونديرو ليه لانتيغرال، c'est-à-dire l'intégrale de 0 à 1 ديال x فاكتور دو 1 sur x plus 1 دي x. غنعوضو بواحد غتعطينا واحد إلين دو جوج ناقص صفر إلين دو واحد ناقص تكامل من 0 ل 1 ديال x sur x plus 1 دي x. هاد التكامل حسبناه قبيله هذا، راه هو اللي لقينا فيه 1 موان إلين دو 2، دونك غتولي عندنا إلين دو 2 موان اونتر بارونتيز 1 موان إلين دو 2 كتعطينا 2 إلين دو 2 موان 1. انتهى. اش دالة أصلية؟ اشنو معنيت أن اش دالة أصلية لي بتيت اش؟ يعني خصها تكون اش قابلة للاشتقاق وتكون اش بريم دو اكس إيتيكال ا بتيت اش دو اكس. حنا نمشيو نديرو عادي جدا. دونك السؤال الأول ديالنا، دونك غادي نقولو لكل اكس من ار غنمشيو نحسبو اش بريم ديال اكس اللي هي دونك اكس بلس 1 اكسبونسيال موان اكس بريم. هذا عبارة عن جداء، سي ان برودوي، دونك غنديرو اكس بلس 1 اكسبونسيال اكس بلس اكس بلس 1 اكسبونسيال موان اكس بريم، دونك واحد اكسبونسيال موان اكس بلس اكس بلس 1 موان اكسبونسيال موان اكس. لافونتاج ديال الاكسبونسيال كنقدرو نعملو، دابا شوف كتعاود هنا غنعملو بها،
غنلقاو كتساوي غنعملو بإكسبونسيال موان إكس كتبقى لينا 1 موان إكس موان 1 كتساوي موان إكس إكسبونسيال موان إكس. دونك لقينا إذا خرجت لينا بتيت أش. إذا هاد أش دو إكس اللي هي إكس بلس 1 إكسبونسيال موان إكس هي دالة أصلية ل petite h de x qui est égal à moins x exponentielle moins x. Une primitive. دالة أصلية نقولوا أيضا primitive. فوالا لقينا. السؤال الثاني كيقول لي احسب واحد التكامل. دونك غنحسبوا واحد التكامل إي اللي هو التكامل ديال x إكسبونسيال موان إكس ما بين 0 و لين 2 موان إكس. أنا قبيلة لقيت بأن هذه دالة أصلية ديال الموان. كاين واحد الموان. هنا الموان ما عنديش. إوا غادي نقول دونك الدالة الأصلية ديال هذه غادي تكون هي موان اش دو إكس ما بين 0 و لين 2. دونك غتعطيني موان إكس بلس 1 إكسبونونسيال موان إكس ما بين 0 و لين 2. دونك خصني ندير كروشي هنايا كروشي. ألوغ غنعوض ب لين 2 دونك غتعطيني موان ln de 2 plus 1 exponentielle moins ln de 2 بين قوسين ناقص moins 0 plus 1 exponentielle 0. دونك اش تعطينا؟ غير هنا خصنا نعرفو واحد القضية بأن exponentielle moins ln de 2 راه كيساوي 1 دومي و exponentielle ln de 1 كيساوي 1. دونك بشكل عام exponentielle moins ln de 1 راه 1 sur 1. جو بو ابليكي سا. دونك هنا كتعطيني 1 دومي دونك غتبقى moins 1 دومي ln de 2 plus 1 وهنا راه موان 1 حيت هذا 1 دونك غتكون بلس 1 دونك غتعطيني موان 1 دومي ln de 2 موان 1 دومي بلس 1 دونك بلس 1 دومي. فوالا دونك حسبت جي بالاجزاء. جي ايتيغال لانتيغرال دو 0 à ln de 2 de x au carré exponentielle moins x dx. الوغ باش ندير واحد المكامله بالاجزاء نجي ندير نضع اي بريم كتساوي باش ندير لها اصليه دونك اي و في كتساوي غندير ليها اشتقاق دونك في بريم. الوغ ln دو اكس اكسبونسيال اكس كتكون هي الفوقانيه اكسبونسيال موان اكس دونك الاكسبونسيال هو الفوق والتحت اكس او كاري. الوغ ديما الاكسبونسيال الفوق و ln لتحت. الوغ الداله الاصليه سي موان اكسبونسيال موان اكس والمشتقه ديالها هي 2 اكس. الجي هادي غتولي جي ايتيغال U fois V. شكون هذا U fois V؟ سيتادير غادي ندير هذا فوا هذا اللي غتولي عندي moins x au carré exponentielle moins x que je vais prendre entre 0 et ln de 2 ناقص l'intégral de 0 à ln de 2. داكشي اللي لقينا هادشي اللي لقينا اللي هو غيكون moins 2x exponentielle moins x dx. غنعوضو بشويه بشويه. دابا هنا خصنا نركزو شويه دونك سي moins ln de 2 au carré exponentielle moins ln de 2 ناقص صفر اكسبونسيال صفر زائد جوج تكامل من 0 حتى ln دو 2. خرجت هاد الجوج هاد الجوج خرجتها كاين واحد جوج هنا خرجت موان 2 ولات بلس 2 اكس اكسبونسيال موان اكس دي اكس. دونك كتولي عندي هادي كنعرف بلي كتساوي 1 دومي دونك 1 دومي فوا موان ln دو 2 او كاري هنا سي 0 بلس 2 فوا داكشي اللي لقيت هنا كنت لقيت 2 فوا موان 1 دومي ln دو 2 بلس 1 دومي. دونك اش غتعطيني في الاخر موان ln دو 2 au carré sur 2 2 fois donc هي موان ln دو 2 بلس 1. فوالا النتيجه